خامة باردة، خامة صيفية، وبعد الفلوشه مالتها قالبها كلش راقي، يعني لا تخافون من القياس مالتها. يتوفر بقياسات large، X large، XL، 3 X، وبعد الالوان الصيفية. شوف اللون البيجي، شنو نزاهة الموديل اللبس يجنن. وبعد اللون الوردي، شوف اللطافه والهدوء بهذا الموديل. حياكم الله، فرع الجمهورية. دشداشه تصميم فستان، شوفوا بعد التقصيره يجي هنا. توفر عندي بالالوان اللي جاي لكم اياها، يعني تقدرين تقصرينها وتقدرين ما تقصرينها. كلوشه غجريه، الموديل يتوفر عندي قياسات من ال large لحد ال XL large. بس شنو الشغل؟ شنو الترتيب؟ مال الالوان، خامة مالته كلش بارد. شوف اللون الثاني، تر البصرة كلها ورجعنا على هاي الموديلات، غسل لبس واسعارها مناسبة وخامتها فول. شوفي بعد اللون، شوفي الكشف، شوف قطعه العيد، الكلوشه والغجريه. يتوفر عندي بالالوان اللي جاي لكم اياها. بعد اللون الرصاصي، قياساته large، X large، XL large، قالبه كلش راهي. شوف الاخضر، نزاكه باللبس، الالوان الصيفيه. والله احلى زبدة نسائية توفرت اليوم، قطعه تجنن باللبس. هنا لاستيك، شغل كبس درجه اولى. يتوفر الموديل عندي بالوان وقياسات خاصة وعاديه. شوف بعد اللون، من ال large لحد ال XL large. شوف شغل الردان، متعوب عليها الدشداشه، الشغل بلاستيك ظهر وبالوجه. بعد اللون الثاني، شوف الالوان، تعال تعال شوف الالوان بعد كشف، احلى الوان واحلى نزاكه واحلى ترتيب، زبدة نسائيه، يعني ما شاء الله صدق البرودة مالتها عجيبة. شوف بعد كشف.